السلام عليكم. اليوم معنا هاد الشقة للبيع، جات في مدينة الرحمة، كطلع للشارع، الشارع سميتو شارع مولاي التهامي. جات في السكن المتوسط بالمصعد وال parking، يعني شقة كما كتشوفوا مصلوحة كطلع للشارع. الشارع فيه ناس نقي، فيه ناس موظفين، فيه جا قريب بزاف ديال المرافق العمومية. الكوزينة كما كتشوفوا مصلوحه équipée بال balcon ديالها كبيرة. البيوت كلهم بالبلاكارات، مع نخلي لكم الفيديو غتشوفوه. هانتو كما قلت لكم راه كتطلع على واحد، كاينه واحد station تما، كاينه جرده، المهم كتطلع على الشارع، كاين الجامع، كاين المدارس، يعني جات قريبه لكل شيء. جات في واحد الموقع ديال الرحمة، الدخلة ديال الرحمة زوين تمايا. وكما كتشوفوا الدار مصلوحه ما شاء الله ومصبوغه نقية، فيها صالون وفيها بيت نعاس وبيت اخر وفيها طواليت عزكم الله كبيرة، وكلها شراجم وضاويه. يعني واخا تسمعوا الطابق الرابع راه كاين المصعد، كاين ascenseur، كاين parking، كاين تحطوا الطوموبيل ديالكم اللي عنده الطوموبيله ديالته. يعني كما الدار كما كتشوفوا، شوفوا البيبان، شوفوا الجليج، يعني الدار مصلوحه، ماشي شي يعني ماشي الناس كما خداوها كما خلاوها، يعني راه ضافوا عليها واحد اللمسات وصلحوها. هذا هو اللي قلت لكم، toilette و douche في نفس الوقت. باش كاين بيت اخر حتى هو كبير، فيه ماريو، فيه بلاكار، والشراجم كما كتشوفوا راه ماشي الشراجم الصغيورين، كلهم كبار وكلهم كيطلعوا على الشارع. يعني اللي بغاها يدخل يتواصل معايا. المساحة 63 متر، الثمن 54 قابل للنقاش.